سبحانك اللهم ربنا وبحمدك لا إله إلا أنت ما عبدناك حق عبادتك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت ما عرفنا قدرك وما قدرناك حق قدرك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت الحي الذي لا يموت والإنس والجن يموتون. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت تعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار، وأنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت الخير كله بيديك والشر ليس إليك، مصير كل أحد إليك ورزق كل أحد عليك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت رددت موسى إلى أمه وأرجعت يوسف إلى أبيه ونجيت إبراهيم وأغثت ذا النون وجمعت ليعقوب بنيه. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أمرتنا فلم نأتمر ونهيتنا فلم ننزجر، ولا حول ولا قوة لنا إلا بك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت لا نستطيع أن نأخذ إلا ما أعطيتنا ولا أن نتقي إلا ما وقيتنا. أنت خالقنا ورازقنا وربنا ومولانا لا إله إلا أنت. سبحانك اللهم وبحمدك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خلقتنا ولا قدرة لنا ورزقتنا ولا قوة لنا وهديتنا إلى الإسلام من غير أن نسألك، فلا تحرمنا اللهم الجنة ونحن نسألك. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت حنت إليك قلوبنا واشتقت إلى لقائك أفئدتنا. نسألك اللهم بعز جلالك وكمال جمالك أن تغفر لنا في الدنيا والآخرة. أيها الإخوة المؤمنون،